بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم إخواني الأعزاء في قناتكم نيوز تكنولوجي. في هذا الدرس إن شاء الله سنقوم بإصلاح الغسالة جيو، آلة الغسيل جيو. فيها مشكل، هذا المشكل يتمثل في تسرب المياه عندما نقوم يعني سكب المياه في صحن الغسيل. هنا ينفذ، يتسرب الماء ولا يبقى في يعني هذا الصحن هنا كما ترون. لاحظوا الآن سأقوم بتفريغ الماء. قبل ذلك سنقوم بإغلاق نغلق الصحن حتى لا يتسرب المياه. كما ترون عندما نسكب الماء كما ترون المياه تتسرب رغم أني أغلقت يعني المنفذ الماء. إذن هناك مشكل سنقوم بإصلاحه إن شاء الله. إذن كما ترون هذه هي الماكينة جيو، سنقوم بفتحها من الخلف حتى نتعرف على المشكل ونقوم بإصلاحه. أول شيء سنقوم بفتح هذه العلبة هنا. كما ترون هناك بعض البراغي هنا. نقوم بفتحها أولا. بعد أن قمنا بتفكيك وإزالة البراغي التي تعيق الفتح، نقوم الآن بإزالة هذا الغطاء. كما ترون أزلنا الغطاء. المشكلة تكمن هنا. أول شيء سنقوم بإزالة هذا السلك بعد أن فككنا هذا السلك. هذا هو السلك الذي يقوم يعني غلق أو فتح الصمام للماء. كما ترون عندما نقوم بالتدوير من هنا يتحرك هذا السلك، يعني يسحب إلى الأعلى أو يرجع إلى الأسفل حتى يعني لا ينفذ الماء. إذا نفتح هذا لأنه مغلق بإحكام. أقوم بفتح هذا الغطاء. كما ترى، لاحظوا يا إخوان، هنا تكمن المشكلة. كما تلاحظون عندما تفتحون ستجدون أوساخ كثيرة هنا. هذه هي التي تعيق الصمام، هذا الصمام حتى لا يغلق على المياه. المشكلة تقومون بتنظيف هذه القاذورات هنا حتى يتمكن الصمام من الإغلاق وعدم السماح للمياه بالعبور. بعد تنظيف هذه القطعة كما ترون هذا الصمام وجدت فيه إشكالان. الإشكال الأول أن هذا النابض وجدته قد تآكل وانكسر كما ترون هنا، تآكل بالكلية وانكسر. المشكلة الثاني هنا كما ترون هذا المطاط أيضا قد يعني تآكل. كما ترون صارت فيه انحناءات، يعني هذا هو الذي يقوم بالإغلاق على الماء. إذن هذه القطعة يجب أن تستبدل بالكلية. إذن بعد أن تقوم بتنظيف هذه القطعة أنت إما أن تجد يعني بعض الرواسب وبعض الأتربة أو الأشياء الأخرى تقوم بتنظيفها. إذا كان سليما تقوم بإعادته وتركيب هذا السلك. بعد ذلك
تشتغل لديك بشكل جيد. أما إذا كانت هذه القطعة تالفة فإنك ستقوم بشرائها وتركيبها من جديد. إذن هذا ما كان في هذه الحلقة. إن أعجبتكم فلا تنسوا الضغط على لايك ومشاركتها لكي تستفيد الجميع، ولا تنسوا أيضا الضغط على زر الجرس ليصلكم جديد القناة. وشكرا لكم على المتابعة، وانتظرونا في الحلقات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.